امي قالت لي يلا اعمل صينيه سمك ماكريل. قلت لها متاكده؟ قالت لي الناس من حلاوتها هيقولوا لك سلم ايديك يا ابانوب. قلت لها طب لو ما حدش قال لي سلم ايديك؟ قالت لي لا انا متاكده ان هم هيقولوا لك. بصوا يا جماعه السمك حلو وجميل ازاي، تعالوا اقول لكم امي قالت لي ايه. اول حاجه قالتها لي روح كده عند السماك، روح الساعه 11 الصبح وهات كده سمكه ماكريل وخليه ينضفها لك. قلت لها ماشي. نزلت وخليته ينضفها واحنا غسلناها بقى بميه وكمان ملح، وكمان لو عندك شويه طحينه، ورق لورا، شويه ليمون، كل ده السمكه تتغسل علشان ما يكونش فيها ولا اي ريحه زفر. قلت لها كملي. قالت لي بص بقى هتجيب السمكه وشيل بقى الراس بتاعتها وشيل الديل. قلت لها طب ما نخليهم. قالت لي يا عم شيلهم بس، ما لهمش لازمه في الوصفه. قلت لها طيب خلاص تمام. قالت لي بص السمكه بقى بتاعتك دي هي ايه، سمكه مجمده، يعني هي سمكه روسي اصلا، فخلي بالك منها علشان ما تهريش. قلت لها خلاص اتفقنا. قالت لي هنقطع بقى السمكيه الحلوه دي على 3، ولو السمكه كبيره شويه ممكن نقطعها على 4 وممكن 5 كمان. يعني سمك الماكريل يا جماعه ممكن يتقطع يعني ايه بخمس ايه 5 حتت كمان. بصوا بقى الحته كانت شكلها نضيف وحلو ازاي، علشان اتغسلت بملح وكمان في طحينه وليمون وشويه ورق لورا وطبعا الميه. بصوا بقى يا جماعه هقطع بقى السمكه الحلوه دي، وبصوا اصلا في حتت كده ايه بتتفتح لوحدها. ويلا بقى بينا نعمل ايه، نعمل التتبيله. اول حاجه كده هنزل كده بالسمك الماكريل اللي عندي في طبق، وهنزل عليه كده بحوالي 5 معالق كبار من الثوم. الوصفه دي تحب الثوم، ومعلقه هريسه شطه حلوه كده هتدي ايه يعني نعنشه للوصفه بتاعتك. بعد كده قالت لي بقى انزل بشويه ملح وشويه كمون وشويه كزبره ناشفه، وانزل بقى بشويه خل والليمون هيدي مزازه حلوه للسمك. قلت لها خلاص تمام. ايه تاني؟ قالت لي بس كده قلب بقى وخلي السمك يرتاح شويه في التتبيله. قلت لها يعني السمك هيرتاح وانا مش هرتاح؟ قالت لي معلش ده نصيبك. قلت لها خلاص مش مهم بقى، هسيب بقى السمك يرتاح شويه في التتبيله ايه بتاع ايه ساعه ولا ساعتين. بعد كده قالت لي هات بقى صينيه وحط عليها بصل جوليان متقطع شرايح. قلت لها وبعدين؟ قالت لي وفلفل اخضر. قلت لها وبعدين؟ قالت لي وطماطم. قلت لها وبعدين؟ قالت لي بقى ممكن تحط فلفل حار كمان. قالت لي وتنزل بقى برشه ملح ورشه كمون ورشه كزبره نفس ايه اللي انت حطيته في السمك. قلت لها طب ما احط شويه كركم كده شويه توابل سمك. قالت لي لا احنا الوصفه القديمه بتاعتنا هما شويه الملح والكمون والكزبره، ما كانش بقى ولا عندنا الكركم ولا كان بقى ايه توابل السمك. قلت لها خلاص تمام. قالت لي بص بقى هات بقى السمك بتاعك وابدا ايه رصه في الصينيه. قلت لها خلاص تمام. هسالكوا بقى سؤال عقبال ما ارص. انا حطيت حاجه عشان السمك يدي مزازه، ايه هي؟ لو عارفين اكتبوا لي في الكومنتات. قالت لي هات لك بقى معلقتين زيت وحط كده على وش السمك عشان يديله لمعان حلو، وكمان حط بقى ايه بتاع نص كوبايه ميه في الصينيه، بس انا نسيت احطها ايه قدامكم في الكاميرا. وبعد كده حطيتها في الفرن درجه حراره 180. بجد السمك طالع حلو قوي، قعد حوالي بتاع نص ساعه او ممكن ساعه الا ربع كمان يقعد معاكم ازيد لو السمك كبير، وبيطلع يا جماعه حلو وجوسي وجميل وزي الفل. طيب انا حطيت حاجه على السمك كمان علشان يلمع، لو فاكرين برضو اكتبوا لي في الكومنتات. لو السمك عجبكم قولوا لي سلم ايديك واعملوا شير.